دونك السلام عليكم ومرحبا بكم ان شاء الله كامل تكونوا بخير وكامل تكونوا en bonne santé. Je vous souhaite une bonne journée. Alors رانا مع صباح حبيت نشارك معكم هاد لا فيديو سبيسيالمون pour vous. Voilà, spécialement pour vous باش نشارك مع يعني باش نوريلكم كيفاش نحضر لو بتي ديجوني القهوه تاع الصباح، وسي راح نشارك معكم بعض من النصائح ولا نقدروا نقولوا عليهم دي كونساي ولا كيفاش يعني ننظم الوقت تاعي باسكو l'organisation de temps c'est très très important dans notre vie. هكا يعني كي ننظموا الوقت تاعنا يعني نقدروا نديروا بوكو تشوز. الوغ نخليو هاد لو سوجي ومن بعد نهضروا عليه. et avant bien sûr de commencer cette vidéo ما تنساوش تخلونا un petit like كيما العاده ولا un petit j'aime. ميرسي بوكو على كامل لي جيم اللي وفين تخليوهم لي. ميرسي بوكو et ميرسي بوكو اوسي على كامل لي كومونتير ديالكم. الوغ on commence هاد لا فيديو بسم الله. دونك هنا مع صباح يعني بيان سور نوض هنا دونك ما قريتش. دونك هنا انا ما نقراش صباح، قريت مع العشيه، قريت مع السواخ، ما قريتش مع الماضي. دونك ما نوضش بزاف يعني ما نوضش بكري كيما موالف. فوالا الوغ نوضت هنايا بيان سور بعد ما نوضت جو في مون تواليت اي تو. دونك لبست مشيت شعري تو جيت هنا باش نوجد مون بتي ديجوني ولا لو بتي ديجوني جينيرالمون. الوغ هنا بيان سور نشرب قهوه حليب مع الصباح. انا كنت نشرب لو تي مي حبستو يعني وليت نشرب برك القهوه والحليب مع الصباح. هذا ما كان. الوغ بديت بهذا لو سيرفيس هذا كونفيدنس اند سمايل، يعني كيما شفتوا في لا فوتو تاع هاد لا فيديو كونفيدنس اند سمايل. يعني فريمون عجبني هذا التيتر حبيت نديرو. الثقه والابتسامه يعني في نفس الوقت. توجور لازم نكونوا دايرين لا كونفيونس في روحنا اي بيان سور توجور هذيك الابتسامه ما تخطيناش. فوالا فريمون عجبني بزاف هذا لو تيتر سي بور صح حبيت نديرو يعني باش هكا يعني ميم نتوما جو بونس كو راح تفهموه ولا راح يعجبكم ميم هو. فوالا confidence and smile of English yes. الوغ هنا بديت نقطع في لي مورسو تاع الخبز. انا نحب نقطعهم هكا دي بتيغون. فوالا وملي درت هذيك لاسيه تاع الجاتو. دونك انا نحب نفطر فطور يعني نورمال تري سامبل، ما نحبش نفطر بحاجات دونك فيها لو سكر بزاف ولا ليسونسيال. نفطر باش تعطيني لينيرجي باسكو لو بتي ديجوني اوسي سي تري امبورطون بور لو كور تاعنا باش هكا نقدروا نديروا لينيرجي تاع هذيك لا جورني كامل. دونك لي ما يفطرش ولا لي ما تفطرش الوغ ما عندهاش كامل لينيرجي، ما تقدرش كامل تفوت هذاك النهار. فوالا هنا درت شويه كونفيتور، شويه تاع الزبده لا بور وشويه تاع لو فرomage. انا بريفيرونس نفطر ميم بالفرomage. انا نحب شوفوا انا ما كنتش نشرب الحليب مي كي وليت نشرب الحليب وليت ناكل معاه لو فرomage. فوالا بيان سور بلا ما ننسى هذيك الكافي هاو هذيك النيس كافي جولد هذيك لو كان ما تكونش هي ما نقدرش نشرب الحليب بلا بيها. فريمون هي نقدر نقول لا سيل اللي لازم تكون فوق لا طابل، سينو ما نقدرش كامل نستبن هذاك الحليب بهذيك النيس كافي جولد. وهنا سخنت الحليب في كاسرول خليته يسخن شويه ومن بعد فرغته وفطرت نورمال. دونك ان شاء الله تكون عجبتكم يعني التحضيرات تاع لا بتي ديجوني. يعني سيتي لا بروميير فوا اللي نديرها مي ان شاء الله تكون عجبتكم. فوالا هنا بلا ما ننسى مي بتي سيغ حنا لو كان ما يكونش كوندي سكو حتى هما ما يقدروش ما يشربوش الحليب. فوالا ودرت اوسي ناسيه تاع حلوه الترك. يعني راح تقولوا لي حلوه الترك بالك ما تتاكلش مع الصباح ولا مي يعني لازم ناكلوا حاجه حلوه ما نكثروش من لي سكر كيما قلت لكم. مي يعني لازم حاجه حلوه باش هكا ميم هي تقدر تعطينا لينيرجي. فوالا دونك وهذه هي لا طابل تاع نوتخ بتي ديجوني ولا مون بتي ديجوني. بيان سور انا بعد ما فطرت وشبعت وكليت والحمد لله نقيت لا طابليت وعاودت رفدتها كامل، غسلت لي زاسيات تو ابخي رحت باش نقرا. دوك تشوفوا مور هاد لا فيديو. فوالا تبعوا فقط لا فيديو ومن بعد راح نحضروا كيفاش يعني ننظموا الوقت تاعنا باسكو تنظيم الوقت حاجه جد يعني مهمه في حياتنا. دونك لو كان الوقت تاعنا ما يكونش منظم يعني ما نقدروش كامل نخدموا ولا دونك الاشياء راح لي شوز راح تولي صعيبه علينا. سي دونك سكيل لازم اورغانيزيو لو طون تاعنا. الوغ تبعوا لا فيديو ومن بعد نرجع لكم.
دونك فوالا انا هنا خيرت لو الفيغ تاع جود لاك باش نقول لكم جود لاك، نبداو هكا نهارنا بجود لاك. سو جود لاك ليكم كامل، بالتوفيق ان شاء الله ليكم كامل. الوغ كيما شفتوا حطيت لو سكر والكافي اللي قلت لكم، ولا النيس كافي اللي لو كان ما تكونش هي في الطابله ما نحسش شربت حليب تاع الصح. الوغ هنا راني كملت لو بتي ديجوني، راح نروحو ديراكتومون على لي كونساي ولا هكا. ميم تقدروا تبارطاجيو افيك موا في لي كومونتير كيفاش نتوما ديروا باش تنظموا وقتكم، ولا وشنو هما لي زيتاب ولا لي ميثود اللي ديروهم باش تنظموا لو طون ديالكم. فوالا راح نخليكم مع لو سوجي. فوالا راني وليت لكم اونكور اون فوا. نبداو بسم الله. قولوا لي نتوما في لي كومونتير كيفاش تنظموا الوقت تاعكم. اسكو vous avez le temps pour faire par exemple des autres choses ou bien vous n'avez pas. قولوا لي. انا هنا راح يعني نبدا نشارك معكم كيفاش ننظم الوقت تاعي. هنا concernant l'organisation de temps de préférence نديرو لها اون ليست، ولا هذيك لو ليست راح نتعاملوا معها بشكل يومي، يعني كوتيديانمون راح نتعودوا على على هذيك لا ليست ولا هذيك لورغانيزاسيون. الوغ راح تعيش معنا كوتيديانمون. دونك ديروا هكا باغ اكزومبل اون ليست، ديروا فيها لو ديمونش واش ديروا، لو لاندي باغ اكزومبل هكذا واش ديروا، باغ اكزومبل اون ريفيزيون on va prendre une douche voilà comme ça. يعني هكا وديروا اون ليست، ولا ميم يعني ديروا شغل دي زيتاب ولا كيفاش. ليسونسيال لازم تورغانيزيو لو طون تاعكم، ماشي تخلطوها حاجه باغ اكزومبل ما ديسيديوتوهاش كامل وديروها، ما راح تجيكم با دو تو مليحه. دونك سي ميو سي ميو كو نديرو اون اورغانيزاسيون تالمو قلتها بزاف نسيت كيفاش نهضرها. اون اورغانيزاسيون دو طون فوالا كيما قلت لكم. ولا نتوما عطوني اون اوتر ميثود يعني كيفاش ديروا. ولا هنا راني برك قاعده نغيفيزي وحاطه مام لا كاميرا، الميكرو شاعل مي والله غير خرج لي طافي قدام لا كاميرا. لا سيل شوز اللي غلطني بهاد لا فيديو سي كو الميكرو خرج طافي والله غير تالمو جو بونس كو هادي الضوء ولا الشمس كانت ضاربه بزاف دونك ما بانليش كامل. مي معليش ليسونسيال انا هنا ماشي توجور نغيفيزي من لو ميكرو ولا من تليفون ولا باغ الانترنت. جينيرالمون نغيفيزيو من الانترنت، بيان سور نديرو هكا دي بروجي من الانترنت ايتو، مي ماشي دايما باسكو انا جو بريفيرونس نغيفيزي من مي كايي مي ليفر سي ميو نفهم عليهم. مي تاع الانترنت سو سون دي باغ اكزومبل اضافات ولا برك يعني انا نحب نزيد كلكوز انفورماسيون. هذا ما كان هنا كيما ما قريتش برك مع صباح رحت باش نغيفيزي نشوف كلكو شوز كيما نفهمهاش نروح للانترنت ولا لطونطون جوجل اللي فريمون راه معاوني بالبزاف. ميرسي طونطون جوجل. الوغ كيما قلت لكم كيما نفهموش حاجه ولا نروح لجوجل ولا اليوتيوب، كاين دي شان بوغ pour les études et tout. Donc نفهم pourquoi pas. ou mais de préférence نفهم من ميكاي ما écriture si mieux نفهمها. ou la seule chose c'est que quand نفهموا la leçon في la classe c'est la meilleure chose كي نفهموا الدرس في القسم افضل حاجه. بعد نحبوا نضيفوا quelques informations normal. الوغ هذه هي لا فيديو تاع نهار اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم وما ان شاء الله تكون فادتكم. هذا هو لو بوت دو نوتر فيديو. فوالا فوالا لحقنا لافان تاع لا فيديو اللي كامل ما نحبوهاش مام انا يعني هكا نتوحشكم من كي نلحق لافان تاع لا فيديو مالوغوزمون جو بو با دير. فوالا لحقنا نهايه لا فيديو. الوغ تسناوني فيديو جديده، نقولكم تهلاو في رواحكم. باي باي، نحبكم.